100.9 103.8 97.5 ليدا فام والقاعدة ديال قاعدة أندلسية. قاعدة أندلسية جلسة مع الفن والطرب الأندلسي. قاعدة أندلسية الأصالة والرونقة بالكتارة مع الربايب. قاعدة أندلسية إعداد وتقديم محمد بالعربي. طلع النهار على القمر وما بقى الا ربي. الناس زارت محمد والناس كل قلبي. طلع النهار على قلبي ونظرته بعيني. انت دليل يا ربي وانت اولى مني بيا. مستمعين الاعزاء مساء الخير، مرحبا بكم، جمعه مباركه وعيد سعيد فيما يخص اول نوفمبر. اليوم حس تكون قاعده أندلسية راح تختلف نوعا ما عن العاده المعتاد، لانه راح نتكلموا على شخصيه هي كاتبه وتكلمت على فنان كبير اللي هو عبد الرحمن بن عاشور رحمه الله. والكتاب هذا العنوان تاعو ان كونسير على شرشال، او يعني سهره بمدينه شرشال. وان شاء الله معنا السيده نورا ساري وايضا الانسه نسرين فوفا اللي دائما توكبنا في الحصه هذه. مرحبا بك سيدتي. يسلمك بيك وعلى يسلمك. شرفتينا. الله يسلمك، الشرف ليا. الله يهنيك، الله يبارك فيك. نسرين مساء الخير، كل عام وانتم بخير. الله يبارك فيك. الله يسلمك. مثل ما قلت يعني هو كتاب يتكلم على العدة نشاطات فنية في مدينة شرشال، ويعني القص الكبير هو يخص عبد الرحمن بن عاشور رحمه الله اللي حنتكلموا عليه، ونحاولوا مرة على مرة نجوز لكم بعض التسجيل لعبد الرحمن بن عاشور. أيضا راح نتكلموا على فنان كبير اللي هو عبد الرحيم عبد المؤمن، الفنان المغربي اللي شارك في المهرجان المغربي للاغنيه الاندلسيه، والمشاركه تاعو يعني كانت فعاله، وكان يعني ادى مقاطع من الموسيقى الاندلسيه بطريقه خاصه به، طريقه يعني جيده. هكذا نسلم. نعم. انت كنت حاضره. كنت حاضره ولا بد. ايوه. نعم. نرجع لك السيده ساري، نورا ساري، يعني تكلمي لنا كيفاش كانت الفكره باش الفت الكتاب هذا؟ كيفاش جاتني هذه الفكره؟ دروك هذا الكتاب هذا كل حوالي 10 سنين. ايوه الله يبارك. وانا راني نخمم فيه باش نكتبه. وكنت نستنى التقاعد. كنت استاذه تاع التعليم الفرنسي. الله يبارك. قريت درست في الثانويات. ايوه ودرست في الجزائر العاصمه. نعم. وفي اخر في المطاف. وي à la fin de la carrière disons. قريت في الجامعه. ايوه. ودائما كنت نقول نهار اللي تكون على التقاعد، نهار اللي نكون على التقاعد لازم نحكي دارنا، العائله نتاعي، لازم نحكي كيفاش كنا عايشين في شرشال، لازم نجبد التقاليد نتاعنا، لازم نجبد التاريخ نتاع شرشال، لازم نتكلم على التراث نتاعنا. هذا التراث هذا اللي راني نشوف فيه باللي راهو ذروق مع الاجيال الصاعده، راهو يتبدل وراهو يروح للاسف. للاسف. وكاين ثاني
بعض دي بيرسوناج هكذا اللي حبيت نتكلم عليهم. Vous savez que dans chaque ville d'Algérie, il y a des personnages un petit peu hors du commun, des gens qui sortent de l'ordinaire. هذوك الناس هذوك محسوب قعدوا في dans ma mémoire. قعدوا هكذا في قلبي مخبيين. وكنت دائما نقول يا نهار اللي نجبد صفحة بيضاء ونبدا نتكلم عليهم. ما يخفاكش باللي يجي التقاعد، ومن بعد يجي المرض، ومن بعد يجي التعب، ومن بعد بابا ويما مرضوا واستوفوا رحمهم الله، ومن بعد الله يرحمهم، ومن بعد زوجي رحمه الله يرحمه بزاف. شحال مسنا هو مريض، ضربت معاه وضربت مع الموت. وواحد النهار حبيبتي صديقتي، هذه صديقتي واسمها يمينة غرزولي زوجة عيادي محمد، هذه صديقتي راحت عند الطبيب، قالت له الطبيب عندي جنبي هنايا بوين كوتي، قال لها روحي عملي ايكوغرافي ورجعي. كي رجعت كان عندها كونسير اون فاس تيرمينال. كلمتني قالت لي شوفي واش صرالي. هذيك الوقت كي كاش واحد ضربني بكف، ديك الوقت كاكيت باللي الدنيا فانيه، حقيقه انه اهلها رحاله، وباللي ما راناش فوق هذه الارض هذه اكثر من اللي واش قدر علينا ربي نجوزو. سبحان الله. هذاك النهار هذاك اللي صديقتي حبيبتي اختي نتعرفوا ملي في عمرنا 10 سنين، خلينا سوا ملي في عمرنا 10 سنين حتى لهذو عامين كي ربي يرفد خيره. هذاك النهار هذاك من غام دو بابيي كتبت ليل كامل نهار كامل ليل كامل نهار كامل، شهر ونص وانا نكتب. في شهر ونص كتبت واش راك تشوف هذا الكتاب اللي راك تشوفه 375 باج كتبته في شهر ونص. من بعد رحت للشرشال، رحت من دار لدار، رحت للبيبان نطبطب وين كاين سيدات اللي كبار في السن واللي يعرفوا التراث نتاع شرشال، ويعرفوا الاغاني نتاع الحنه، يعرفوا الاغاني نتاع العروسه على العرس تاع سيدي معمر، يعرفوا البقالات، يعرفوا التبربير. وما يخفاكش باللي التبربير تاع الوليد وحده والتبربير تاع البنيته وحده، والاغنيه نتاع الحنه نتاع العروسه ماشي كيما العروسه على العرس تاع سيدي معمر. وعندنا حنا في شرشال الاغنيات نتاع الجعلوله، وعندنا لي بتيت كونتين هذوك اللي يغنيوهم البنيتات. حوفي ايه يلي طالعين للجنان نديوني معاكم نقلع لكم الياسمين ونبوس يديكم في خاطر ديك الشباب اللي راهو قدامكم. هذو كليا رحت من دار لدار ولقطتهم وسجلتهم، وشحال وانايا نكتب فيهم في الدار وحدي وترجمتهم بالعربيه. هذه الخدمه هذه خذت لي عام ونص. الله يبارك. ماشي الكتاب اللي كتبته في شهر ونص، الكتاب هذوك القصائد اللي راك تشوفهم 88 نوفيل راهم هنايا، 88 حكايه. وهاد الحكايات هذو كليا سون انديبوندونت لي زون دي زوتر، يعني تنجم تقرا على 80 وتروح ل 55 سي با لا ميم. وشنو كاين هذاك الخيط هذاك نتاع الحرير اللي راهو يبدا من الاولى للثانيه للتاليه، هذاك الخيط هذاك هو التوجات نتاع الدار ونتاع ضياف اللي راهم جايين عندنا، على خاطر الدحمان راهو رايح يجي الله يرحمه باش يعمل لنا ضيافه وقاعده ونشرشل كليا معروضين باش يحضروا لهذا لو كونسير هذا في شرشال. هذا لو كونسير بابا الله يرحمه محمد صاري استاذ تاع اللغه العربيه، بابا كان يعمل هذا لو كونسير كل صيف. ايوه كل صيف في شرشال في دارنا. بن عاشور هو اللي يجي اسمعوا دحمان بن عاشور تكلمنا عليه. تفضلوا معنا في الاغنيه هذه اللي دحمان بن عاشور رحمه الله. بالمناسبه هذه يعني مع صدور كتاب قيم فيه العديد من المعلومات فيما يخص السهرات اللي كانت تقام بمدينه شرشال. تفضلوا معنا.
وإذا وجدت الزاولة خاصا ولا تبدلوا بشقاء وتعب من عنو زمانه لابد يندم ولا يوجد أصلا في مضروب أرض الله فيها اتساع أرض الله فيها اتساع والموت كينا وتكون أغنم زمانك ولو ساعة ما تدري في رقمته يكون اربح زمانك ولو ساعة ما تدري في رقمته يكون
الزهر منهم كل فن يا وخيلي وسيل اللسان قد لا لا لخيري وسيسان قد قوم يا حبيبي تسمع لغة أم الحسن. هذا كان مصدر في الطبعة المجندبة، سمعناها بصوت الدحمة من عاشور بالتبربيرات والصوت الجميل والشجي تاعو الله يبارك. أكيد يذكرك لما كان يجي لكم من شرشال. ماشي غير يذكرني، يبكيني. نعم يبكيني على خاطر هذوك الذكريات هذوك هما اللي راني كل سجلتهم هنا في هذا الكتاب هذا. ذوق وعلاش كان الوالد أيوة. الله يرحمه وعلاش كان يعمل هذه القاعده هذه أندلسية مرة في العام، كان يعملها للناس شرشال الكلية. هذه الأولى. والثانية كان عندنا ضيف اللي كان يجي عندنا. الضيف هو الشيخ أحمد ابن زكري، وهذا الشيخ أحمد ابن زكري هو كان أستاذ نتاع اللغة العربية في المدرسة نتاع الجزائر اللي قدام سيدي عبد الرحمن الثعالبي، وكان هو مدير المدرسة الثعالبية. هو كان il était le professeur du lycée d'enseignement franco-musulman d'Alger. Et mon père a été scolarisé dans ce lycée-là au milieu des années 20 في العشرينات. بابا جوز السيزيام وراح دخل المدرسة هذه. والشيخ أحمد بن زكري كان حبيب العائلة نتاعي، دار صاري من شرشال، دار يوسف خوجة من شرشال، ودار خوجة، دار صاري، دار يوسف خوجة، دار خوجة. هذو خواتات بابا وبابا، كل وحدة عندها دارها، كل واحد عنده دارو. بصح كي نوجدوا هذه الضيافة هذه، دار خوجة تفرغ من مواليها، دار خوجة يفرغوا الدار، وهاد الدار فيها حمام. كنت تضحك لك، كنت تقولي لي بلي فيها حمام. جاتوندي سو ديتاي. سو ديتاي لا على خاطر او موان كي يجيو ضياف ils peuvent bénéficier d'avoir un bain mort privé à leur disposition. Tout à fait. Donc هاد الدار تفرغ ويجيو ضياف. هاد الضياف يقعدوا 8 أيام 10 أيام 15 يوم ساعات شهر. يجيو الناس من البليده،
يجي السي العربي بن شرشالي من البليده، يجيو من المديه، يجي السي بن دالي عمور بن الحاج كحول، يجي الشيخ المشري عويسي اللي هنايا من المليده كان استاذ هو ثاني. وعندنا ماشي بزاف لاسوسياسيون دي زونسيان ميديرسيان اورغانيزي ان اوماج ا سا ميموار. الشيخ المشري عويسي كان يجي يضيف عندنا هو ثاني. Il y avait beaucoup de gens qui venaient en même temps que Cheikh et qui passaient, comme je vous l'ai dit, entre une semaine et un mois في دار خوجة، في دار الحاكم خوجة في شرشال. وانا كنت صغيرة هذيك الوقت وكنت نحضر لهذوك لي بريباراتيف، كنت نحضر كيفاش 3 ايام من قبل يبداو راهم يوجدوا القطايف، راهم يضربوا الديور، راهم يريشوا الدجاج. ديك الوقت كي كنت صغيره الدجاج كان ما ينشراش كيما راهو دروك ينشر، يتربى يكون مربي. كانوا الدجاج يشريوه حي ويذبحوه ويريشوه ومن بعد يحطوه في لا شامبر فخواد نتاع البوشي باش النهار لو جور جي يجبدوه باش يتحمر وباش يطيب. هذاك والقطايف والديور يومين من قبل كانوا يوجدوا ديور القطايف باش يعملوا تورته، والقطايف باش يعملوا المحنشه الديور باش يعملوا المحنشه. راني ثابته كيفاش لازم زوج رجال ذيك الوقت. هذا سو سون دي سوفينير دانفونس مي كي سون ريستي دون لا ميموار براتيكمون ا ليتا دو فيلم، ا ليتا دو فوتو. المحنشه اللي كانت ترتفد كانوا زوج رجال لازم باش يرفدوا سنيوان تاع المحنشه يديوها الكوشه. الله الله. المحنشه راهي قد ذراعي هكذا، راهي قد ذراعي ديك المحنشه. يسمع هاد لي بتي سوفونير هادو على ليبوك جافي 7 سنين كنت في عمري، وكنت نحضر على هذا التوجاد هذا كيفاش 3 ايام من قبل 3 ديار راهم يخدموا و3 ديار راهم يوجدوا. هذا عرس، تقول شي عرس صراحه. شي عرس وهو ماشي عرس. شكون يجي الشيخ احمد بن زكري، وساعات كان يجيب وليدو ديدي محمد الشريف ميدسان استوفى عملو الله يرحمه. ويجيو هذا ضياف تاع البليده تاع المديه تاع مليانه تاع الجزائر، اللي يجيب الكار اللي يجيب التاكسي ويروحوا كل يضيفوا في دار الحاكم. هذا لي سوفينير دانفونس من قوه اللي محسوب قعدوا في قلبي مخبيين. كنت حالفه عليهم باللي لازم يجي نهار وين كليا نرقدهم على الوراق الابيض، نرقدهم باش الناس الكل يشوفوا كيفاش في شرشال كانت. il y avait un art de vivre dans toutes les familles de Cherchel qui était le même que celui de toutes les villes, de tous les citadins d'Algérie, qu'on le veuille ou non, que ce soit Constantine, Tlemcen, Oran, Oqli'a, Miliana, Naba, Stif. Il y avait un art de vivre citadin. Je reconnais que l'art de vivre de Tlemcen est probablement plus raffiné que celui de Cherchel, ou que celui de Constantine est plus raffiné que celui de Sétif. Il n'en demeure pas moins que je parle de l'art de vivre de Cherchel. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. يسلمك. يعني وكنا تعرفنا على العادات والتقاليد خاصة في شرشل لما يكون التحضيرات قبل ما يجي أحمد بن عاشور يكون كان ضيف شرفي ربما نقدروا. هو ضيف شرفي. أيوة. الضيف شرفي هو الشيخ أحمد ابن زكري، وضيف شرفي هو أحمد بن عاشور. وما يخفاكش باللي ساعات كان يجي دحمان ويجي الحاج محفوظ معاه. يفوني انصامبل لي دو. ايوه احمد بن عاشور اللي دائما نبقاو نسمعوا فيه. نذكروا ان يعني الحاج احمد بن زكري اللي كان ايضا هو داهيه في نوعيه المعلومات، وكان هو اللي كان يلقن المعلومات خاصه التاريخ وخاصه معاني الالفاظ للاشعار للموسيقى الشعبيه لحاج محمد العنقه رحمه الله. نعرفوا العديد من القصائد هو اللي كان يصححهم له. احمد بن زكري توفى في عام 1956 وقت la grève des étudiants. Oui, il a fait un AVC, il a été contrarié par la grève des étudiants et il a fait un AVC. رحمه الله. وتخرجوا منه العديد من يعني الناس اللي اليوم صبحوا ايضا هم اساتذه كبار. يعطيك الصحه. les lycées franco-musulmans ont formé une élite. وايضا كان يعني من الناس اللي كانوا يجيو البلاد خاصه يجيو عند الحاج محفوظ. يعطيك الصحه. كان يجي يحكي لي الابن تاعو يجي يقعد ب3 ايام 4 ايام عند الحاج محفوظ رحمهم الله الكامل. نكملوا نواصلوا الاستماع لأحمد بن عاشور في المقطوعة هذه.
أحباب قلبي سقمي وطبي جدوبي قربي البعد خشى شدوا الركايب والعقل غايب والقلب ذايب والفكر قد تاب وفيهم غزالي لحظ الغزالي حلو الدلالي الله يرعاه عاد جرت لنظيرنا ضدية كان درج في الطبع الحسين سمعناها بصوت احمد عاشور ويعني زاد كمل في الانصراف واللي هو ان قربوا وهذا اروع ما غنى احمد عاشور في نوبة الحسين وكان يختار غالبا النصوص الجميلة يعني الموسيقى الجميلة في النوبة الأندلسية. السيدة نهى ساري يعني وكان يطلبوا منك تقرأ لنا بعض يعني مقطوعات من الكتاب تاعك على الأقل كلك باراغراف. بكل فرح وسرور. تعيشي بارك الله فيك. هذه لا ديرنيير نوفيل لا 88e نوفيل دار الحاكم لو كونسير راهم الكل قاعدين راهم جالسين في وسط الدار ديارنا تاع شرشال ما يخفيكش باللي ديار عرب وسط الدار صحاين راهم الكل قاعدين اضياف شراشله كليه راهم هنايا دحمان الله يرحمه راهو قاعد على الكنابي مخايد الميده قدامه لاتاي قهوه الحلاوات الشيخ الزكري راهو قاعد اسادغوات. ايوه. Lorsqu'à l'unisson les instruments entament l'ouverture de Noubat el-Ghrib, l'étreinte puissante de l'émotion submerge les sens. Scellent l'orchestre et le public dans une interpénétration osmotique. Les corps se désagrègent, ne subsiste que l'âme, aérienne, subtile, éthérée. Elle s'élance vers les cieux, remonte vers l'Éden, rencontre Ziria Bleu-Grand, les poètes disparus devisant en cercle dans les cimaises de l'Olympe. Lutte à la main, lutte à la main gauche, plectre à la droite. La Nouba ensorcelle,
captive, charme. Et la transe qui précède l'hypnose permet ce voyage initiatique originel, à l'inverse de celui d'Adam vers le paradis perdu. La musique arabo-andalouse et le chant habitent l'âme des auditeurs, qui communient à l'unisson dans une symbiose parfaite. Éden et Andalousie se mêlent et s'entrecroisent dans ces réminiscences paradisiaques qui gardent depuis la Reconquista le souvenir cuisant du royaume perdu. Au gré des poèmes chantés, tant de rêves évanouis, tant de conquêtes non assouvies, tant d'amour perdu et tant de combats livrés, cristallisent les émotions de chacun autour de son vécu, de ses repères culturels familiaux, de ses racines, et pour certaines familles, de leurs ancêtres andalous installés dans la ville depuis des siècles, et qui transmirent de génération en génération les clés de leur maison orpheline, laissées à l'abandon à Granada, Chbilia ou Cordoba, capitale des souverains omeyyades dès le IXe siècle. Parmi les poètes qui ont tant chanté l'amour et le nectar des treilles, entre sacré et profane, tant de textes tragiques, de chants funèbres, de tristes complaintes, narrent cette nostalgie au fil des siècles, muée en mythe de Grenade, l'ultime bastion d'El Andalus et du raffinement suprême de sa civilisation. En Andalousie, se sont côtoyées différentes ethnies, différentes religions, différentes sensibilités, autochtones, arabes, juifs, berbères et chrétiens, qui ont réalisé une société qui a vécu des siècles durant en parfaite harmonie, malgré les dissensions censées les opposer. Ce contrat social fut propice à l'émergence d'une poésie nouvelle, différente, qui a su s'extirper et s'affranchir du classicisme rigide des poètes des cours de Bagdad et de Damas, et qui épousera à la perfection les rythmes et les moments de la Nouba arabo-andalouse, au sein de laquelle les thèmes de l'amour et de la beauté, et même ceux de la soumission à l'être aimé, sont prédominants, comme le sont également les thèmes bachiques et ceux de l'amour divin. Depuis l'an de grâce 822, la magie de la poésie et de la musique andalouse s'est perpétuée au fil des siècles, à travers des pays, des civilisations et des différentes migrations voulues ou subies par les hommes. Cherchel, à forte composante turque, fut également le réceptacle qui accueillit tant de familles arabes chassées d'Andalousie. Quant à l'enfant prodigue de Barded, Zerieb, dont le nom n'a d'égal que celui des grands compositeurs européens, lui dont le talent s'exerça sur l'art culinaire jusque et y compris dans le domaine de la mode. Il aurait légué à la postérité 24 noubas composés pour chaque heure du jour et de la nuit, et dont seule une douzaine subsisterait à ce jour. يعطيك الصحة بارك الله فيك. يعني حقيقة حتى نلاحظوا أن الأسلوب الكتابي هو شيق. يعني لما الإنسان يقرأه ولا يسمعه أكيد يحب يكمل الكتاب من أول وهلة حتى وين يخلص. شكرا بارك الله فيك. وتكلمت يعني على لامور ديفان، يعني الحب الإلهي أو الحب الرباني، ونعرف أن العديد من القصائد أو النصوص التي تغنى في الموسيقى الأندلسية هي نصوص صوفية. نعم، أحسن ما يقال عندي. أيوة. بسم الله وبك نبدأ. وخاصة يعني لما نقولوا بعض النصوص تظهر ربما نصوص هي في الحب العذري، ولكن هي في الحب الإلهي. ونعرف أن العديد من الشعراء منهم أبا الحسن الشوشتري رحمه الله اللي كان يكتب في الأسلوب هذا اللي فيه يعني لا سيمبوليك صوفي أو يعني الصوفية أو العرفانية. والعديد من ابن عربي أيضا تغنى له العديد من النصوص في الموسيقى الأندلسية. شكرا، يعطيك الصحة بارك الله فيك. بارك الله فيك. نقول لك نسرين كنا حضرنا يعني حفل كان نشطو الفنان الكبير والقدير عبد الرحيم عبد المؤمن. يعني غنى مقطوعات من تراث الموسيقى الأندلسية للمغرب، وكنا يعني تكلمنا معاه وكان تكلمنا على المشوار تاعو. ربما نسمعوه ونعاودوا نرجعوا. فضلوا معنا في الاستجواب هذا اللي كنا درناه مع عبد الرحيم عبد المؤمن. الرحمن الرحيم. بعد أنا أود أن أشكر في البداية منظمين هذا المهرجان اللي استدعوني وبغاو يكون مدينة طنجة مدينتي، مدينة شمال المغرب في شمال المغرب تكون مشاركة في هذا البرنامج، في هذا المهرجان الكبير جدا، واللي وصل للصيت ديالو يعني في الدورات الأولى ديالو والثانية.
وهذه الطبعة الخامسة كتدل على أن المهرجان ناجح، ونتمنى التوفيق للمنظمين والاستمرارية إن شاء الله في هذا الفستيفال. بالنسبة للبداية ديالي، هي بداية أي منشد موسيقي أندلسي في المغرب. يعني أي منشد في المغرب تقول له البداية ديالك يقول لك هي الزاوية الصوفية. وأنا بحكم أنني نشأت في أسرة صوفية علمية في مدينة طنجة، عندنا زاوية تقام فيها حلقات ذكر وسماع صوفي كل جمعة. أنا تربيت في هذا الجو هذا الروحاني والرباني، وبحكم الله حباني في صوت استطعت أن نصنعه وندربه في هذا المجال هذا. وبالانتقال من السماع الصوفي للموسيقى الأندلسية، وانتقال يعني ما كيتطلبش واحد المجهود من الشخص، لأن هناك قواسم مشتركة ما بين التراث الأندلسي والسماع الصوفي، قواسم أدبية، قواسم لحنية، قواسم. فما حسيت بنفسي إلا وأنا في الموسيقى الأندلسية أشدو بصنائع وبالنوابات. والآن الحمد لله استطعت تقريبا في مساري اللي يفوق العقد من الزمن أنني نبصم بكل تواضع اسم عبد الرحيم عبد المؤمن في هذا التراث، ونمثل المغرب في ملتقيات محلية لما كنت في طنجة وطنية في المغرب، والآن دابا أنا مقيم في باريس في أوروبا كذلك. الاستمرار دائما ما يخص الموسيقى الأندلسية، دائما استمرار في الغناء الموسيقى الأندلسييه في باريس. نعم بطبيعة الحال، يعني الموهبة يعني فرض نفسها علي، يعني ما يمكنش نتخلى على التراث. بل أنا كنشوف بأن الفنان هو مكلف برسالة ما نقدرش نقول لك رغما عليه، ولكن الله عطاك واحد الحاجة خصك توصلها، تسعد الجمهور، سلطاني أمر ضعيفة خلق لساننا في عظام، هو يورثك المحنة وهلاك، العين غضها يا ظالم، هي سبب عصيانك يا معداك، هي سبب عصيانك يا معماك، لله توب يا بو ندم وتفكر القبر وعذابه يرجاك، لله توب يا بو ندم. إذا بغيت تنجي نفسك سول على الطريق السنة، وقف مع شروط صلاتك هادو علايم أهل الجنة، بحث ديما عن دينك الجهل ورثك من الغبنة، فازوا الراكعين بهداهم هما سراع وانتايا واش خذاك، صبحت في الغنايم متقسم وانت صبحت في الدار على غشماك، لله توب يا بو ندم وتفكر القبر وعذابه يرجاك، لله توب يا بو ندم. هذه وصيتك إذا بغيت تعمل بيها، شد الأعلام رتب يدك، هذه القوال غير حظيها، إذا بغيت تقهر نفسك بالصوم وصلاتها تنهيها، ربي على الخلوف يا عالم، قلبه زال صافي ما فيه هلاك، مدح النبي بالقاسم لله ارحمه، الخضر يا نساك، لله توب يا بو ندم وتفكر القبر وعذابه يرجاك، لله توب يا بو ندم وتفكر القبر وعذابه يلقاك، لله توب يا بو ندم. هذه كانت قصيدة للشاعر سيدي الخضر بن خلوف رحمه الله، ونذكره توفى في العام 1587 للميلاد، وكان من أكبر الشعراء خاصة في مدح النبي صلى الله عليه وسلم، حتى يعني تكنى بمدح النبي صلى الله عليه وسلم. ما بقى من الوقت إلا يعني بعض الدقائق. سيدة نورة ساري، واش تقدري تقول لنا في بعض الدقائق، ولا تقرأي لنا ربما مقطوعه؟ وي هذا بي. ايوه هذا بي نقرا لكم باساج. الوغ هذه السهره هذه صرات في دار يوسف خوجه في عين قصيبه. ايوه. نهار الطهور نتاع خويا الصغير ووليد عمتي يوسف خوجه سعد الدين دحمان بن عاشور. ايوه اللي كان يعني هو اللي كان المايسترو هذاك نتاعو، هو المايسترو الحاج مجبر. الحاج مجبر نعم. المايسترو الحاج مجبر حقيقة. ودحمان بن عاشور الليل كامل هو يغرد حتى للصباح. الله يرحمه ويسعده. يا ان بيتي باراغراف لا كي كونسيرن جوستومون كي كونسيرن جوستومون هذيك وسط الدار وين راهم يتعشاو، ومن بعد باش بعد العشاء باش ترتقت
التوشية. ايوه. Lorsque la touchia retentit, dirigée avec maestria par le Hajj Mujbar, la maison, les murs, les arbres et les cœurs succombent à l'alchimie de l'éblouissement dans un silence religieux. La subtilité des luttes, la virtuosité du qanoun et la scansion sourde et haletante de la derbouka, alliées au tempo gai et sonore du tar, épousent à l'unisson les plaintes gémissantes des violons dans une plénitude faite de communion et d'intense délectation. La Noubat El Gharib exulte dans son point d'orgue lorsque, à 14 reprises, la phrase musicale finale composée par Ziryab parcourt avec suavité tous les paliers de la gamme, mimant les cascades empruntées au jet d'eau dans le jardin de l'Alhambra de Grenade. Lorsque la symphonie s'achève, une jouissance s'empare du public féminin dans les niches, les alcôves, à l'ombre des lourdes tentures, faites de sensualité voluptueuse et extatique. Alors, le miel coule à flot, embré d'or et de lumière, à travers la voix de Dahman. Elle s'est voilée pour se soustraire au regard. La gazelle, Adjarat. ضبيته. يعطيك الصحة بارك الله فيك. نسلم في دقيقة واش نقدروا نتكلموا على سي عبد الرحيم عبد المؤمن. عبد الرحيم عبد المؤمن من أروع الأصوات ومن أروع اللي يأديوا الطرب الأندلسي في المغرب. وراك شفت دليل كي جا في قليعة. بون كنت حابة نهضر عليه ان بو بلوس مي بون كوم الوقت نعاودوا نرجعوا نديروا حصة خاصة اون ايميسيون سور فوالا. ايوه احنا نسلموا عليه بالمناسبة لكن يعني يسمع فينا. نتمنوا له كل التوفيق وان شاء الله مشوار يعني زاهر ومشوار غني بالحفلات ويعني والسكسي مثل ان شاء الله ان شاء الله. ما بقنا نقول لكم شكرا على الاصغاء والمتابعه. نضربكم الى يوم الجمعه القادم ان شاء الله. الى ذلك الحين دمتم في رعايه الله وحفظه والى اللقاء.